بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. على بركة الله نبدأ في تقديم طلبات اليوم. للتواصل معنا أو الاستفسار عن الطلبات الموضوعة حاليا أو سابقا، سوف تجدون رقمنا وسط الفيديو، فابقوا معنا. الله يبارك فيك اختي، مرحبا بك معنا في هذا البث المباشر. الله يبارك فيك. الاسم ديال الاخت الكريمه؟ فاطمه الزهراء. اختي فاطمه الزهراء، منين مدينه تتكلمي معنا اختي فاطمه الزهراء؟ من تارودانت. اختي فاطمه الزهراء من تارودانت. الحاله الاجتماعيه ديالك، مطلقه ولا عازبه ولا ارمله الاخت فاطمه الزهراء من تارودانت؟ لا، عزيزه. العمر ديالك؟ 35. تارودانت 35. اختي بالنسبه للطول ديالك اختي فاطمه الزهراء؟ مترو و56. مترو و56. اللباس ديالك، واش متحجبه ولا انسانه عاديه ولا متحرره الاخت؟ لا، متحجبه. متحجبه. لون البشره ديالك اختي فاطمه الزهراء؟ لون البشره ديالك؟ نعم. بيضاء بيضاء. بيضاء. اللباس ديالك اختي، بالنسبه لمواصفات شريك الحياه المستقبلي ان شاء الله الرحمن الرحيم؟ انا بغيت شي واحد اللي فيه المعقول. نعم. بغيت شي واحد. العمر ديال شريك الحياه اختي؟ بغيت شي واحد اللي تكون عنده 40 حتى 46. إلا اتصلوا بنا ناس من خارج المغرب، واش تقبل الاخت فاطمه الزهراء الزواج خارج المغرب؟ ماشي مشكل. اختي فاطمه الزهراء، بالنسبه للرقم ديالك، واش تسمحي لنا اننا نشروا المباشر ولا يبقى عندنا في القناه؟ لا، يبقى عندك. اختي فاطمه الزهراء، تنطلبوا من الله العالي القادر يرزقك بالانسان اللي تتمنى ان شاء الله، ويسر امرك فيما قريب. الله يسهل عليك اختي فاطمه الزهراء. شكرا شكرا. الله يسر امورك، الله يعاونك. الله يرحم والديك، شكرا. لدينا طلب للأخ محمد من مدينة واد زم، يقول أنه خدام في تطوان، كيبيع ويشري في الملابس. بالنسبة للسكن فهو الكراء. المستوى الدراسي باك، السن 39 سنة، أعزب. بالنسبة لشريكة الحياة، على سنة الله تكون فوق من 30 سنة، واخا تكون مطلقة ماشي مشكل، وتكون متخلقة. للتواصل مع الأخ محمد من واد زم، فالرقم ديالو هو 06 96 22 29 78. الله الموفق. لدينا كذلك طلب للأخ عمر من بريطانيا، عازب، عمره 39 سنة، تيقلب على شريك حياته، ما بين 18 حتى ل 36 سنة، من داخل المغرب أو خارج المغرب. بالنسبة للأخ عمر فلديه رقم واتساب من إيطاليا، فالرقم ديالو هو +39 34 88 64 77 89. كذلك لدينا طلب من الأخ محمد من سيدي بنور، مطلق، والعمر ديالو 46 سنة. المهنة ديالو يزاول التجارة، وتيقلب على شريك حياته ما بين 26 حتى ل 36. للتواصل مع الأخ فالرقم ديالو هو 06 20 23 24 00. الله ييسر الأمور، ابقاو معنا. إيمان. اختي ايمان، منين مدينه تتكلمي معنا الاخت ايمان؟ من نواحي الحسيمه. نواحي الحسيمه. اختي ايمان من نواحي ديال الحسيمه، الحاله الاجتماعيه ديالك، واش مطلقه ولا عازبه ولا ارمله الاخت ايمان؟ عازبه خويا. عازبه. العمر ديال الاخت ايمان من النواحي ديال الحسيمه؟ 40 سنة. 40 سنه. اختي بالنسبه للطول ديالك الاخت ايمان من النواحي ديال الحسيمه؟ 170. مترو و70. اختي بالنسبه للباس ديالك، واش متحجبه ولا انسان عاديه ولا متحرره؟ يعني كنلبس لباس طويل وكندير في نفس الوقت السيف. لباس عادي مستور. لباس، الحمد لله. اللهم لك الحمد. الاخت الكريمه، اختي بالنسبه للون البشره ديالك اختي ايمان من النواحي ديال الحسيمه؟ سمراء. سمراء. اختي مواصفات شريك الحياه المستقبلي ان شاء الله الرحمن الرحيم؟ يكون انسان متخلق ومحترم وتيخاف الله سبحانه وتعالى. ومستقيم، يعني هادشي اللي كاين. العمر ديال شريك الحياه اختي ايمان؟ يكون من 46 حتى ل 60 عام. الى اتصلوا بنا ناس من خارج المغرب الاخت ايمان، واش تتقبل الاخت ايمان من نواحي ديال الحسيمه الزواج خارج المغرب؟ ان شاء الله، علاش لا، داكشي ارزاق مكتوب، فين كان يكون الانسان كما قلت لك متخلق ومحترم وتيخاف الله سبحانه وتعالى، هذا هو المهم. اختي بالنسبه للرقم ديالك، واش تسمحي لنا اننا نشروه على المباشر ولا يبقى عندنا في القلب؟ شنو بان لك دابا؟ انا ما عرفتش، يعني واش يقدر يبقى عندكم احسن ولا نشرو احسن؟ شنو بغيتي انت، لك الاختيار. الا نشرناه اي واحد سمع البث المباشر راه يمكن يتصل بك، بقى عندنا فاحنا تيتصلوا بنا وتنشوفوا الانسان اللي نعطيو له الرقم. OK، خليه عندكم من الافضل، ويتصل بك شي واحد يعني والبنات وداكشي. غير واحد السؤال السي جمال، حيت اللي العيون لتحت والبجاهد وداكشي ديال تحت بني من هذاكشي جاي يعني بعيد شويه، فهمت؟ ما كاينلاش. نعم اختي، قلت لك في النواحي ديال تحت ديال بني ملال، بحال نواحي بني ملال، النواحي ديال البجاع، ديك المناطق هذوك لتحت يعني بعادين بزاف، يعني من الافضل يكون من المنطقه لهنا، يعني المنطقه الشماليه. الشمال، نعم، يكون في المنطقه الشماليه ديال المغرب. المنطقه الشماليه من كازا لهنا، يعني من كازا وهي غادا حتى للشمال، يعني ولا خارج المغرب. المهم ديك المناطق لتحت يعني شويه بعادين بزاف، بحكم عندي ظروف خاصه، فهمت؟ الله يسر الامور، الله يسر الامور. ايمان من النواحي ديال الحسيمه ويرزقك بالانسان اللي تتمنى ان شاء الله. الله امين يا رب، امين. شكرا وجزاك الله خير على الله يبارك فيك اختي، الله يبارك فيك. الله ماشي، الله يحييك للجميع لما يرضي الله. لدينا كذلك طلب للاخ وليد من تونس الشقيقة، عمره 37 سنة، أعزب ومهنته مساعد طباخ، يرغب في شركة حياته، يكون سنها أقل من 30 سنة. للتواصل مع الأخ وليد من تونس فرقمه هو +216 24 42 74 91. كذلك لدينا طلب للأخ فهو الحنصلي عمر من طنطان، عازب، عمره 36 سنة، سائق مهني لشاحنة، ويرغب في شركة حياته تكون أقل منه سنا من 36 فما تحت. للتواصل مع الأخ فرقمه هو 06 05 56 14 92. والله الموفق للتواصل معنا من أجل وضع طلباتكم أو الاستفسار عن الطلبات الموضوعة سابقا، فيرجى ترك رسالة صوتية لطلبكم أو استفساركم على رقمنا +212 7 71 16 50 95. ولا تنسوا دعمنا بإعجاب لهذا الفيديو.